مضى ليل الحنين وما بقى للباكي المقرود، سرابه يسكن عيوني ويحرق تالي أوراقي، وانا من حسرة الدنيا على 5 سنين وزود، وعلى ذاك الزمان اللي عليه تهيج أشواقي. سنين كنت في بيت قديم وبابه المردود، قضيت أيام من عمري عليها تدمي أحداقي، على جدرانها أتذكر كتبت اسمي على العمود، وصوت أمي يناديني يلامس ثورة أعماقي، صداه يزلزل أركان الضمير والبائس الملهود، صداه يزلزل أركان الضمير البائس الملهود، يعطر كل هالدنيا ويزهر عمري الباقي. وصوت أمي مطر ينزل على الدنيا زهر وورود، ويحيي روحي الولهة ويشفي قلبي الشاقي. فقدته وكل شي فيني غدا من عقبها مفقود، وحس الدنيا في عيني ظلام وما لها باقي، وحس ان الليالي اللي تمر كل ابوها سود، ظلام يعمي عيون الرفيق ويكسر الساقي، وحس الديرة اللي عشت فيها توني مولود، كئيبة تكسر الخاطر خلت من كل عشاقي، خلت كل الشوارع من روايحها ودهن العود. توفت وانتهى عهد الحنان ولحظة اشراقي، عليها كل يوم أبكي مثل طفل غفى مضهود، وأحس بغصها بصدري بذكرى دمعة فراقي، عساها بجنة الفردوس برحمة واحد معبود، وعسى قبر يضم أمي غيوم المزن تنساقي، وعسى قبر يضم أمي عيون المزن تنساقي. مضى